ازيكم يا جماعه؟ كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم. يا رب تكونوا مبسوطين بالحظر كده وتعملوا حاجات مسليه. خلينا نبتدي النهارده اول فلوج ليا. عايز اعرفكم على الكاميرا اللي هستعملها في الفلوجات اللي جايه. قبل كده كنت بستعمل الكاميرا في المواقف العاديه، كانت بتسعفني جدا. كاميرا الموبايل بتاعي ظريفه جدا. بس الفكره ان انا في الفلوجات اللي جايه اعتقد هكون محتاج حاجه ريلايبل اكتر. خلينا نبدا بتور كده صغيره في الاوبشنز بتاعت الكاميرا. لما فكرت اشتري كاميرا كان عندي اوبشنز كتير، ففكرت ان انا عايز حاجه للفلوجينج. اكتر الناس رشحوا لي الكانون M50 للفلوجينج، طالعه في وسط توب 10 كاميراز اونلاين للفلوجينج. خلينا ما نضيعش وقت، خش على الانبوكسنج وهحاول اعمل لكم ريفيو بسيط عنها برضو ليتر اون بالكاميرا. انا حاليا بصور الموبايل بتاعي وبعدها هصور بالكاميرا عشان نشوف الفرق برضه. احب اشير معاكم اكسبيرينس البيرشيس للكاميرا نفسها. برايس وايز الكاميرا دي سعرها حاليا 10,000 ونص. ممكن لو شفتها في US على امازون ممكن تبقى في رينج 7,000 مثلا. في الامارات ممكن تلاقي في الرينج بتاع يعني 8 ونص 9 في الرينج ده. ف it depends wherever you are يعني، وهتشتريها امتى. ده شكل البوكس. طبعا شلت الرابنج واللي انتوا ممكن تكونوا بتحبوا تفرقعوه، انا عن نفسي بحب افرقعه صراحه. اول ما يفتح الباكج هنلاقي الكتالوجات الجميله. طبعا انا هقراها كلها بتمعن. شكرا. ماستر اوف فوتوغرافي، شكله كده كورس اونلاين من كانون. نشوف الموضوع ده، والله لطيف. اول حاجه هنلاقيها باند، افتكر. تعالوا نبص كده. الباند الجميله بتاعت كانون ده، افتكر الكيبل للشارجر. كيبل لطيف، طوله معقول مش وحش. عندنا الباتري، حجمها صغير فعلا. هنشوف بقى الريفيو بتاعها بعد كده، او مع باي اكسبيرينس، شوف موضوع اللايف تايم بتاعها ده. ده الموديل بتاعها لو الناس بقى عارفه الانواع. LB-E12، ودي الكاباسيتي بتاعتها 845 ملي امبير. اللينس يا جماعه، اللينس يلا بينا. 15-45 زي ما قلت لكم. اللي بيفهم في الارقام دي يا جماعه يفهمني، عشان انا لسه بتعلم. وصلنا للبادي يا جماعه. بابل راب تاني اللي عايز يفرقع. هو جاي يفرقع ولا ايه؟ لا متبقناش على كده. ده شكل البادي يا جماعه. انا شايف البادي بشكل مبدئي السليك والجريب بتاعته انا شايفها كويسه الحقيقه. البيلد كواليتي نظيفه، والله هي مش ميتال. هي افتكر ان هي بلاستيك، بس هي انا شايف ان هي نظيفه. ده شكل الزراير من فوق للمودز، شاتر، افتكر ده للفيديو ريكوردينج والاون والاوف. هنا في السكرين اللي في الورا اللي في الظهر. طبعا السكرين دي بتلف، اللي انا عارفه ان هي بتلف تحت مكان الترايبود، والباتري من تحت. افتكر مكان الكارت المفروض يكون مكان الكارت جوه جنب الباتري هنا كده. دي اخر حاجه في الباكج. عندنا الشارجر الباتري، السايز بتاعه لطيف. كل حاجه مع بعض. طبعا الكاميرا مش جاي معاها ميموري كارد، ف you will need to get one. already جبت ترايبود ماركة جوبي، وده لطيف برضو يعني. already عندي كارت 64 جيجا. افتكر ده كويس كبداية لحد ما نشوف نحتاج اكتر ولا لا. تعالوا نجرب نحط الباتري كده ونشوفها تشارجد ولا لا. الباتري مش بتعمل كليك، فهي بس مجرد انه اللسان الابيض ده بيمسك فيها. مش الكليك مش جامدة قوي. وادي الميموري كارد، ده عمل كليك الحمد لله. تقفل السلايدر. اوكي، يلا نركب بقى اللينس يا جماعة. I'm so excited يا جماعة نجربها ونشوف كواليتي بقى الفيديوز. الله، نفتح الباور. هو بيقول لي بوش في هنا زي ارو صغير كده، بيقول لي ابوش ده واحرك عشان تبتدي ان هي الكاميرا تشتغل. تمام. هو طالب الديت اند تايم، حطهم له.
هنهشها البطاريه شويه ونرجع نصور بيها ونشوف الفرق. هي ده اول فيديو بالكاميرا يا جماعه. احب اقول لكم ان ده ال 4K ومصور ب 25 فريم بير سكند. انا شايف الصوره سو فار كويسه. انا حاليا بستعمل مايك اللي على الكاميرا، ما جبتلهاش لسه مايك، بس سونر ليتر افتكر هجيب لها مايك. بس يا جماعه فده كان الانبوكسنج. هشير معاكم شويه فيديوز متصوره بالكاميرا وفوتوز برضو عشان تبقى تاخدوا فكره عن كواليتي الصوره اللي طالعه. يا رب تكونوا اتبسطتوا بالفيديو. اشوفكم في الفيديوهات اللي جايه. سلام.